उठो मेरे बेटे। परवरदिगार तेरा लाख लाख शुक्र है। Allahümme salli ala Muhammedin ve seyyidül Arabi vel Acem ve İmam-ı Mekke'tel Mükerremeti vel Medinetil Münevvereti vel Haram. الرسول المعظم علم الإنسان ما لم يعلم أصل نور ونسل آدم اسمه الشريف مكتوب على اللوح المحفوظ بياقوت القلم صاحب الشفاعة للعالمين قائلا يا رب سلم أمتي أمتي رضا أمتا فنادى المنادي قبلت شفاعتك يا نبي المحترم قبلت شفاعتك يا نبي المحترم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا حزن ولا ألم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدد يا شفيع المذنبين بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الفاتحة.